الصورة مش زي ما انت شايفها. غالبا اصحاب الصورة الحلوة ما بيبقوش ابدا اصحاب حياة مرفهة زي ما بتشوفها انت. ساعات بتبقى مجرد لحظات حلوة عاشوها واحتفظوا بيها، لانها بتقويهم على صعوبات الحياة اللي بيواجهوها كبشر عاديين جدا في نفس الدنيا اللي الكل عايشها. وفي اللي بيجملها ببرامج معينة عشان يسعد بكل اللحظات اللي حلوة فيها، وكل واحد وخياله بقى. وفي اللي بيداري شكل حياته الروتيني، وفي اللي بيجمل شكلها لنفسه لانها بتفكره بنفسه في اوقات عدت خلاص، وكل ما بيبصلها بيفرح من حلاوتها زي الغريب لانها لحظات نادرة. وفي اللي بينزل صورة وهو بيضحك عشان عايز يسمع حد بيدعيله ويقوله ربنا يحلي ايامك. وفي اللي بيغير صورته كل شوية لانه ما بيتحملش يشوف روتين حياته منعكس في الصور كمان، او لان الصورة نفسها بقت بتعكس ذكرى مؤلمة، او لعدم استقباله لرد فعل معين هو كان محتاجه لما نزل الصورة دي. مش ضروري اللي ينزل صورة يبقى ده شكل حياته وتكون دي حياته اللي ظهرالك، ولا ضروري ابدا انه بينزل صورة عشان يلفت نظر اللي حواليه. في اسباب كتير قوي مخفية ما يعرفهاش غير اصحابها، وما ينخدعش فيها غير اللي شايفها. من الاخر ما تحسدوش الصور عشان اصل الحكاية غير. سلام عليكم.